خد بقى المفاجأة دي. الأنثى الواحدة بتضع من 200 ل 300 بيضة خلال الموسم كله. يا باشمهندس ازاي احنا في أرض مكشوفة وتوتة ابسوليوتا بتنتشر عندنا الزرع، الورق كله فيه توتة ابسوليوتا، نعمل ايه؟ عشان اصلا في الارض المكشوفه مفيش حاجز بيمنع الفراشات من انها تنتشر او تتنقل من مكان لمكان اخر. الفراشه اول ما بتبدا عندك تدخل في الارض بتعمل دوره حياه كامله من غير ما تحس. بتلاقيها على الورقه، وبتلاقيها على السمره مع زياده الاصابه، وبتلاقيها منتشره في الارض كلها. فخلي بالك. بص على النفق دوت عشان نوضحه برضه اهو. ده كده ان موجود اليرقه جوه الورق النسيج دوت، وبالتالي بتتغذى على النسيج الداخلي بتاع الاوراق. يبقى الرش الخارجي مش كفايه، ان كده الاصابه بتبدا من قبل ما بنشوفها بالظبط كده. وده اخطر ما في الموضوع. في الارض المكشوفه الرياح بتنقل الفراشات بطريقه سهله جدا، وبتنتشر معاك في الارض بسرعه جدا فوق ما تتخيل. تعمل من 8 ل 10 اجيال خلال السنه كلها. سبتها كمان اسبوعين الارض كلها هتتملي فراشات، وهتبقى الدنيا مش هقدر اسيطر عليها. لو سبتها الفراشات هتسبقك وهتبهدل الارض كلها عندك، ويبقى المحصول مش نافع خالص، ولا ورقه ولا ثمره. المشكله في الارض المكشوفه ان انت بتسيب الضرر ينتشر ويكبر بطريقه سريعه جدا وما بتاخدش بالك منه. الورق زي ما انت شايف كده بالشكل ده، يبقى الاصابه عندك زادت، وممكن تخش بقى على المحصول عندك وتدمر المحصول بالكامل. طب يا باشمهندس اتصرف ازاي في المشكله اللي انا فيها دلوقتي؟ اعمل ايه؟ بص بقى، 70% عليك و30% على الارض. انا هقول لك تعمل ايه. اول حاجه لازم المواد الفعاله لازم ما تكررهاش غير بعد رشتين او 3 رشات من الرشه السابقه، علشان ما يتكررش او الحشره نفسها ما تاخدش مناعه من الماده الفعاله. دي اهم نقطه. ابامكتين، بنزوات، وزي سبينوسات، دي مواد فعاله قويه جدا علشان تجيب معاك توتا ابسوليوتا. وزي طبعا المبيد الاشهر اللي هو الكوراجين. يعني كده افهم من كلام حضرتك ان في الارض المكشوفه الخطر بيبقى اكبر. بص، الخطر مش اكبر ولا حاجه، بس اللي بيتاخر هو اللي بيخسر المحصول بالكامل. لو الاصابه عندك شديده بين الرشه والتانيه ما تزيدش عن اسبوع اقصى حاجه، تقل لكن ما تزيدش. وبين كل رشه ورشه حشري لازم يكون في رشه مغذي علشان تكسر درجه الحراره او التاثير اللي بيأثر عليه المبيدات الحشريه اللي بتأثر على الاوراق دي اثناء موضوع رش الحشري. زي العناصر الصغرى زي الكالسيوم برضو، بس الكالسيوم بيترش لوحده. ده بتقلل تأثير او من تأثير المبيدات الحشرية اللي بتأثر على الاوراق وبتعمل ستريس او ضغط على. وبكده طبعا نكون خلصنا الفيديو. ولو عجب حضرتك الفيديو طبعا ما تنساش تعملها لايك، ولو في ممكن تسيبونا في التعليقات الفيديو. ولو في اي مشكلة ظهرت عندك اكتب لنا في التعليقات تحت، ونتواصل مع بعض ونرد عليه بإذن الله تعالى. دمتم في حفظ الله أمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.